بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير قال فخذ أربعة من الطير أربعة من الطير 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 قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ولا طائر يطير بجناحيه ولا طائر يطير بجناحيه يطير بجناحيه يطير بجناحيه ولا طائر يطير بجناحيه ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه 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 نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه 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 قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. ألم يروا إلى الطير مسخرات ألم يروا إلى الطير مسخرات ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ألم يروا إلى الطير ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق أو تهوي به الريح في مكان سحيق ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه
عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قال عفريت من الجن أنا آتيك به قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك
مقامك قبل أن تقوم من مقامك، وإني عليه لقوي أمين، وإني عليه لقوي أمين، وإني عليه لقوي، وإني عليه لقوي، وإني عليه لقوي أمين، لقوي أمين، لقوي أمين، وإني عليه لقوي أمين، وإني عليه لقوي أمين. والصافات صفا، والصافات صفا، والصافات صفا، والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالزاجرات زجرا، فالزاجرات زجرا، فالزاجرات زجرا، والصافات صفا، والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالزاجرات زجرا، فالزاجرات زجرا، زجرا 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 زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، لواحد لواحد لواحد، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق، إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان، من كل شيطان، من كل شيطان، من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد، مارد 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 مارد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، دحورا ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب، فأتبعه شهاب ثاقب، فأتبعه شهاب ثاقب، فأتبعه شهاب ثاقب، فأتبعه شهاب ثاقب، والنجم إذا هوى، والنجم إذا هوى، والنجم إذا هوى، والنجم إذا هوى، إذا هوى، إذا هوى، إذا هوى، والنجم، والنجم، والنجم إذا هوى، إذا هوى، إذا هوى، والنجم إذا هوى، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا، ملئت حرسا، ملئت حرسا شديدا، حرسا شديدا، حرسا شديدا وشهبا، ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا، يجد له شهابا رصدا، يجد له شهابا رصدا، يجد له شهابا رصدا، فمن يستمع الآن، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا، والسماء والطارق، والطارق، والطارق
الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب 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 إن كل نفس لما عليها حافظ